السبولة هاي. السلام عليكم الاخوان، كيف الحال؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله نوريكم كيفاش تخدم هذا باركي على شكل سبولة بعد البينش رجلي. ها هي الاخوان، هذا الاخوان ها غادي تشوف فيه واحد السهم باش ما يتقل حتى واحد. هادي ها شتيه، هادو كيمشيو بهاكا، كيمشيو بهاد الطريقة، كيمشيو بهاد الطريقة الاخوان، وهادو كيمشيو عاوتاني بهاد الطريقة. هادي هكا وهادي هكا، شتو السهم ها هو، شتوه. نوريكم دابا كيفاش تخدم الخطوة. الشاب اخوان كيبغي الفورمه تكون السلام. هذا الاخوان 15 على 90. انا الاخوان شوفوا كيفاش يجي. هذا الاخوان ها فورمانات ديال الاخوان. السلام عليكم.
الركاب ديالو. هاد العباره اللي عندكم هنا كتعبروها هنايا، هاد ال 15 هنا كتقطعوها كتحطوه بهذا الشكل هذا. الا بغيتو تشبروا بك شتي، هادي هي كتحت الماء كيكون معنا هاد النص هذا الاخوان. تحية طيبة الإخوان. بلاتي أجي لهنا. دابا الإخوان دابا نوريكم كيفاش يتقطعوا. غندير لكم فيديو جديد على هادو هما. نوصلهم دابا نقطعو. غادي شوف الديبار الإخوان، هو هذا الديبار. ها الإخوان